اللي يجيك روحيلو واللي ما يجيكش ما تروحيلوش، واللي بارك لك باركيلو واللي ما يبارك لكش ما تباركيلوش، واللي قيمك قيميه واللي ما يقيمكش ما تقيميه، واللي يزورك في مرضك زوريه واللي ما يزوركش وكلي ربي عليه. اهلين صحاباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وان شاء الله تكونوا بخير وبصحه. صلي وسلموا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ونبداو الفيديو تاعنا تاع اليوم. زعما نيتشه تاع مشتريات شوي تحت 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 تحت. خاطر اختي بقلتني القايله ما قدرتش، اختي اختارني بنعوده. يقولوا اصحاب الغرب اخطاني بالعودة المرة هذه. شوفوا كتكوتي يضحك عليا، اخطاني بنعوده اختي، ما قدرتش ندور في القوايل اختي، والفت بالطوموبيلات والهزات والديات والجيبات. معليش. المهم حبيباتي، خرجت واحد الخرجه خفيفة يعني للطبيب، ودخلت الحانوت واحد. هذا واش شريت؟ les bols هذوما تاع الحليب، ما لقيتش يعني هكا باش نخير، خاطر دخلت حانوت واحد قلت ندي deux bols تاع حليب وزوج فناجل تاع قهوة نديهم جدد هكا نغير بيهم. نغير بهم اختي الروتين كل يوم كل يوم. اختي كرهنا بزاف بزاف، قلت ندير تغيير صغير ونخلع. المهم كي دخلت ما نخرجش دخلت الحانوت ما نخرجش بيديا فارغين. كملوا معايا الفيديو الاخير حتى الفيديو تاع اليوم يهبل يهبل. وثاني دخلت الحانوت خلاف تاع mercerie، شريت شوية galons وشوية فولار وشوية billets وشوية des perles هكا باش نخيط واحد القنادر. ان شاء الله نشاركهم معاكم بالتفصيل في الفيديوهات القادمة. بركة ما تنساوش ديروا j'aime لهذا الفيديو، كثروا تعليقات على قد ما تقدروا. اختي فوق جهدكم اني نستاهل، وكان نستاهل يا صحاباتي. ربي يحفظكم وربي يعيشكم على التفاعل في الفيديوهات اللي فاتوا، خاصة عفوا في القناة هذه. الحمد لله. mais القنوات الاخرين مازال متحلش المشكل تاعهم. نقول لكم برك ادخلوا لهم من بعد هذا الفيديو، ادخلوا وتفرجوا لي الفيديوهات الاخيرة للاخيره البنات، فضلا وليس امرا. سمسومه القلميه صبوحه وسمسومه في الريف، تفرجوا لي الفيديوهات الاخيرة حبيباتي. ربي يحفظكم، طلعوا لي سوايع، ربي يعيشكم. انا نحكي مع متابعاتي اللي حبوني. اما جماعة اللي تعس نقول لكم القسم عربي ماشي عليكم، وبربي ان شاء الله مانيش حابسه. وموتوا بالفده وموتوا بالسم وموتوا بالفده وموتوا بالسم. المهم هذا واش شريت. قرأت شوفوا كلش، كاين حوايج ما قدرتش نصورهم اكيد، قلت لكم كلش البنات. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا واش شريت، l'essentiel déodorant mascara وحوايج كيما قلنا ما قدرتش نصورهم، وشريت هذوك les bols والفناجل، وشريت السلعة القنادر. يعني شوفوا تاع دقيقة ندخل نهز واش كاين قدامي. حتى البنات السلعة ما لقيتش واش حبيت. دخلت حانوت تاع mercerie، دخلت لواحد ال mercerie عفوا فرد واحد، شريت من عنده واش لقيت. دخلت لهذا تلماعن شريت هذا واش لقيت، اختيارات بزاف. وبحذاهم كان واحد ال cosmétique ثاني هذاك وشريت بالزربه، كانوا خصوني واحد الحوايج intimité تفهمي. المهم ضروريات وفرات. قلت بعد كي يجيب نعاوده من الخدمة خيتي يديني ويضرب بيا خوتي في الطوموبيل. اختي قال لي عند باب الحانوت بزاف اختي بزاف تروح للبلاد. اصلا احنا عندنا هنا البنات ما كانش بزاف les choix. المهم جيت هنا مع العشية اكيد حطيت الحليب يطيب وشليت هذوك les bols تاعي والفناجل اللي شريتهم على بالكم يكونوا مغبرين. وجيت واش ندير العشاء اليوم، معوله نفصل يا ما خيتي 3 ايام وانا راح نفصل القندور. والله واش نقول لكم البنات، شوية مريضه، ضروسي وجعوني هبلوني. شفتوا كي تنوض لكم الضرسه يا اخي توليو تهضروا ب l'anglais هكاك صرات لي. وشوية مع كتكوت يعني متعبني شوية، نقولوا مديرونجيني اكثر ما متعبني. وثانا البنات الحاجة الاخرى، لا اله الا محمد رسول الله، نسيت واش هي الحاجة الاخرى. المهم انا البنات واش تشوفوا ندير معكم الفيديو بكل عفوية بكل عفوية باش تحسوا رواحكم تتفرجوا في حياة واقعية كيما حياتكم. اما ذاك البريستيج والفوخ والزوخ و copier هذه الكلمة ما تفوتهاش و copier هذه اللقطة ما تفوتهاش باش نبين لكم باللي كلش زعما مثالي، لا. قلت لكم هنا جا عندي فارس، شوفوا صبيت له كاس غازوز بارد وانا وجدت لي القهوة بهذاك الكاطو. ومن بعد واش درت؟ قلت واش ندير العشاء، غسلت السلطة هي الاولى ونخمم، خممت شوية قلت ندير شكشوكه برك انا غير اليوم في ساعة باش نروح نفصل، خاطر كيما قلت لكم اني retard وكنت شوية مريضه مع كتكوت هذاك هو. قلت ندير حاجة سهلة برك وفي ساعة طيب باه من نربح الوقت. المهم هنا كنت نتشيخ انا وفارس ونتوانس ونضحك، وخالتي جاب لي la crème قال لي جبت لك تبردي قرزيك. قلت له واخي انا نحوس نبرد قلبي ماشي قرزيه، قلبي راه معمر ومدمر. دوك الناس اللي حاسبين هما رواحهم غير هما اللي يسواو، وغير هما اللي يزوروهم الناس كي يمرضوا، وغير هما اللي يبركوا لهم كي ولادهم ينجحوا، وغير هما اللي يبركوا لهم كي يشريو حاجة جديدة، وغير هما اللي يكبروا بيهم ويقيموهم وخاطر يديرهم الغداوات والعشاوات. ولا سمعتي بها زيدة تروحي، ولا سمعتي بها رحلت اختي لدار جديدة تروحي وتدي معاك ال cadeau والحسوب. لازم يكون اختي مبلغ من ذاك الشيء اللي يفرح وينور. هنايا حبوباتي نرجعوا للروتين ومن بعد نكمل معاكم الهمسه. شوفوا لهنا بعد ما وجدت هذيك التيزانه وشربت حليبي وجدت شكشوكه وجدت كلش، مازال ندير لها غير العظمة. قلت من بعد كي نحبوا نتعشاو ندير لها العظمة. وجيت لهنا راح نقول لكم باللي هذه القندوره البنات اللي كنت صورتها معاكم في ال live، القماش هذا كنت عولت ندير له البنات ال rouge brique، نكاسيه بال rouge brique، نشري له فولار في ال rouge brique كيما ال foncé ولا ال clair، هاو فيه ال foncé وفيه ال clair. ما لقيتش البنات الله غالب، وكانت سخانه بزاف ما قدرتش ندور، و normalement يعني نروح للبلاد خير، بصح الله غالب خليت ولدي عند الجاره ما تهنيتش عليه. هذه شريت لها ال couleur هذا، قاعدة نوري لكم هذه القندوره تاعي يا البنات، شريت لها ال couleur هذا خاطر les couleurs الاخرين عندي، يعني حبيت نكاسيها ب couleur اللي ما عنديش. القندوره الاولى شريت لها في ال vert، قلت لكم ما لقيتش ال rouge brique ni ال clair ni ال foncé، شريت لها ال vert. ها هو فيها تدرجات ال vert، فيها ال vert militaire، فيها ال vert هذا ال clair. المهم شريت لها ال clair انا خاطر مولاتها شوية سمرة باش تفتح لها وجهها. وشريت معاه ال biais، ال biais شريته، شوفوا التدرجات، شريت ال biais شوي foncé كيما هذاك ال couleur ويبان لكم، وشريت الفولار في ال clair، يعني هذو les couleurs كاملة في القندوره خاطر مولاتها قالت لي ما ديريليش الباج. وهذا الباج في ال doré البنات، شوفوا ال galon هذا يهبل، سيت نصوره لكم هاك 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 بالطرق وكل، ان شاء الله يكون واضح برك ويبان لكم. وكي نزيد نخيط القندوره دوك نصورها لكم ان شاء الله على المانكا باش تبان لكم مليح، ولا نديرها لكم بال ChatGPT. المهم شوفوا ال galon هذا على قد ما وحلو ما نحكي لكمش، يا يهبل يهبل البنات، simple خلاه وحلو. هذا المتر تاعو 35,000 هنا في بومهرة، في البلاد يكون قل. وشريت معاه الفولار، الفولار ما قداه شريت الفولار، شريت عفوا شريت متر غير ربع المدام هذه شريت لها نص متر، بصح ليا شريت متر غير ربع. هاو ال couleur تاعي، شوفوا الكاميرا مشي عاطيه حق الالوان خلاص. المهم قلت لكم البنات شريت متر غير ربع تاع فولار القندورتي، خاطر مازال ما على باليش واش من موديل راح ندير لها. وانا يا اختي انا نحب نخنتق ونحب نموديفي ونحب نخرج نلبس لي قنادري، نحب نخيطها مع ذوقي، شغل نخرج الموديل من عندي، ما نحبش نهز حتى لو كان نهز حاجة ولا زوز من les modèles اللي نشوفهم في الفيسبوك ولا هكا، بصح ما نحبش نهزها copier coller. voilà جيت لهنا بعد ما رحت صورت لكم هي السلعة هذيك اللي شريتها، رجعت لهنا باش ندير اختي العشاء، نوجد يعني نكسر العظمة على الشكشوكه شغل باه نسخنها. لو كان جينا حناكلو sur place ندير لها العظمة sur place، بصح مش حناكلو sur place، خليتها حتى نعودو راح ناكلو باش نسخنها، باش ناكلوها سخونة، نسخنها ونكسر عليها العظمة وناكلوها سخونة. المهم عشاء بسيط صيفي مع وحده وجعوها ضروسها، ماشي ضرستها اختي ضروسها، نزيد نشكي عليكم شوي. قلت لكم البنات المهم حاجة خفافه وفرات. لا اله الا الله محمد رسول الله. راني وجدت هذاك الصحن تاع السلاطه، كانت سقساتني احمد الحمد لله على وسيم، قالت لي واش راه وسيم، قلت لها لاباس اخوتي يعيشك يسقسي عليك الخير وربي يحفظك يتفكر في ولدي، وسقسيتي عليه. والبنات اللي يبوسوا في كتكوت ويبعثوا له في التعليقات ويهضروا على كتكوت وراه كتكوت وكتكوت محلي الفيديو، نقول لكم ربي يعيشكم وربي يخليكم. وهنا ما بيد راني نوجد في العشاء، نزيد اختي نكمل لكم ذيك الهمسه. قلت لكم يحبوا هما كي تصرى بهم اختي تكبري بهم، هذه العرضات، هذه الباروكات، هذا الحسوب، هذه الكادوات، لازمك تتفكريهم وما تغفليش عليهم خلاص. كان يزوزوا 4 ولادهم ربي يبارك ولا 5، تروحي وتباركي، ولا زيدوا لك نايمة تروحي وتباركي، ولا مرضوا تروحي تزوري. المهم كيما تكون عندهم العفسة يحبوك تروحي. اما انت يا اختي طرح لي مرة في حياتك ما يبركولكش، ينجح ولدك عندك فرد ولد ينجح مرة في حياتك ما يبركولكش، مثلا نسيت، ولا يقعدوا 2 ولا 3 باه يجيوك. والله كاين اللي يقعدوا 5 شهور ولا 6 باه يجيوك. والله ما كان ما عنديش، والله نسيت، والله ما سمعت، شغل انت كي تسكري ثقة l'essentiel يتملصوا منك، يتملصوا وفرات، ما يديروا لك حتى قيمة وحتى حساب. قدروا يقعدوا 2 ولا 3 باه يجيوك، وقدر ما يجيوكش خلاف ويقولوا لك والله كانت عندنا ظروف، كي توالي زعما في هضره كانت عندنا ظروف، كانت. ولا يقولوا لك ما سمعناش ولا اي حكاية. l'essentiel ما يديروا لك حتى قيمة اختي، يحبوا انت هما يقيموك وانت ما تقيميهمش. هذا ما كان. وعلى بالي الاغلبية فيكم، يعني فينا كامل رانا عايشين في نفس المجتمع وكامل فاتت علينا الحكايات هذه. نتمنى تخليوا لي ارائكم وتجاربكم مع هذم البشر في التعليقات. اختي انا اللي يجيني نروح له واللي ما يجينيش ما نروحلوش، اللي يقيمني نقيمه واللي ما يقيمنيش ما نقيموش، اللي يكبر بيا نكبر به ونحطه فوق راسي، اللي ما يكبرش بيا ما نشوفوش خلاص. سمعتوا؟ اللي يمرض اللي يزورني في مرضي نزورو، اللي ما يزورنيش ما نزوروش. وما تقولوليش يا البنات اجر وماش اجر، خاطر ما يفسدوا لك الاجر. تروحي تزوري تقولي لي وجه الله مريض منا، تروحي تزوريه من بعد توصلي لتم تشوفي les gestes، تشوفي هكا تتفكري انت تمرضتي طحتي شهر ولا سمانه ولا ما على باليش، ولا مرض ولدك ولا بنتك ولا راجلك، واحد ما هز التليفون وسقسى عليك. اختي حتى انا ما نسقسيش، انا اللي يسقسي عليا نسقسي عليه، اللي ما يسقسيش عليا ما نسقسيش عليه. وفي اللي يذهبون يقودون، نقولها ونعاودها مليون مرة، ما على بالي حتى بواحد. اللي على بالو بيا على بالي بيه، اللي ما على بالوش بيا ما على باليش بيه. اختي غير هما يحبوا اختي الروحات والجيات والبركات والقضيات والعرضات. لا اختي نتوما على راسكم ريشه، واه على راسكم ريشه، واه كما قالوا. هاوا اختي لا على راسكم ريشه لا والو. اخي حنا كل كيف كيف ولا تسعة، تقيميني نقيمك اختي، ما تقيمينيش ما نقيمكش من الاخر. وهنا اختي نرجعوا للفيديو تاعنا. كان هذا هو العشاء البنات. عندي شوية كسره تاع مطلوع مازالت لي في الفريجيدار، عندي والله ما شوية تاع رخساس جبتهم سخنتهم برك حبيبتي وتعشيت. هذه هي شكيشيك الله الله، درت فيها الطماطم والفلفل الحار والحلو، وما درتش فيها البصله، درت فيها البيضنجال. يا البنات جات تهبل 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 البنات، اقسم بالله جات روعه بالبيضنجال. المهم هذا هو عشانا. ومن بعد التيزانه تاعي كانت سخونة بزاف وعلى بالكم صيف طولت. هذه هذا وين ما جيت نتعشى كانت هي لقيتها دافيه، شربت تيزانتي ورحت رقدت. وغدوه ان شاء الله شوفوا اليوم الليلة هذه يا البنات اللي راني نصور لكم، شربت الكتكوتي الدواء تاع ال sirop تاع النوم. اختي به يرقد، حابة نفصل القنادره البنات وهو ما يخلينيش، لا حطيت في الارض وبديت نفصل يبدا هو يفصل معايا. وهاكم تعرفوا حبيباتي هنا فضل فيديو، اللي نسات ال j'aime ديرها واللي نسات التعاليق نقول لك علقي لي حبيبتي، يا لو كان قلب ولا نقطة في كل تعليق، كثروا شوية تعليقات يطلع الفيديو. روحوا شوفوا قنواتي الاخرين فيهم فيديوهات جدد. نحبكم ياسر ونموت عليكم وسلام. قبل ما نروح دقيقة دقيقة اصبروا، هنا شفتوا القرعة هذيك تاع المزهر، الفيديو الجاي وجدوا قرعة تاع المزهر وروحوا نعطيكم كيفاش ترجعوا رجالاتكم اختي، ياخذوا لكم الراي ويحبوكم ويموتوا عليك ويموتوا على التراب اللي تمشوا عليه. سلام.